هذه القصيدة بعنوان هم خائنو الأوطان للشاعر عيد هاشم الخطاري، إلقاء الشاعرة عدلة فواز الأعوج، سوريا السويداء. هم خائنو الأوطان يصنعون اليوم حيلة صوب أوتاد القبيلة، يزعمون بأن عبلة لم تكن دوما جميلة أو أنها كانت عليلة، لكنهم رقصوا على عزف الرذيلة. قد رنت الأقداح بين صفوفهم ودموع عنترة مثل ما الياقوت تبرق في الظلام، لتشق أشلاء الحمام بأسنة الصلد الحسام. أرأيت إن العبد حر، أرأيت إن الصبر مر، إن الفتى مثل الغراب لكنه قد قاد جيله. الناس في وقت الوغى قد تختبئ لكنه للموت مختار سبيله. هو يبتغي الدنيا لهم لكنهم طلبوا رحيله. هم خائنو الأوطان أم أنت الذي ضحى بك النعمان كي يحظى مقيلا؟ النوق مهرك، هذه الجمال جلبتها من أجل عينيك الكحيلة. والأبجر المغوار لا يخشى الوغى، والأبجر المغوار لا يخشى الوغى، بل إنهم هلكوا إذا سمعوا صهيلة. وحوافر الأفراس قد ملئت دما، فدماؤهم تجري كما الأنهار إذ كانت مسيلة. هم خائنو الأوطان قد زرعوا لأنفسهم خميلة. سأعود للنعمان سائله أخي المعذرة، فخيولهم مستنفرة، ذنبها ذنبي أنا، وجيوش عبلتي في الطريق مسافرة، وقوافل الفرسان أمست عاهرة. أرجوك يا ملك العروبة أن تكون المغفرة، فعطر عبلة في الطريق دم يراق، والنوق ما كانت صداق، وعبيد عبس كلها متكدسة، حتى الشياه التي كانت تدر لنا اللبن فضروعها متيبسة، متخللات بالعفن. والنبت في جوف المراعي هالك، قد باع أشراف القبيلة مالك. فالعار تلو العار من فرس هزيلة، عبل لم تصبح حليلة، عبل لم تصبح حليلة. شكرا. هذه القصيدة بعنوان هم خائنو الأوطان للشاعر عيد هاشم الخطاري، إلقاء الشاعرة عدلة فواز الأعوج، سوريا السويداء. هم خائنو الأوطان يصنعون اليوم حيلة صوب أوتاد القبيلة، يزعمون بأن عبلة لم